الجنجلان والنافع من السم على حقه وطريقه دون تكسر أو ضياع، خطير مع كل أسراره، لذيذ مقرمش ناجح 100%. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم دائما الجديد. فرجة ممتعة. 250 غرام ديال اللوز رطب ساعتين قبل، كاس مزهر، كاس اللارب الجنجلان، طريقة ديال الملحة، 2 خمارات حمر و 2 خمارات فاني، شويه ديال البسباس او النافع، زلافه كبيره ديال سنيده ما يعادل 3 الكيسان، زلافه زيت ما يعادل 3 الكيسان، وعندي 8 البيضات وبطبيعه الحال الدقيق. غنبداو ان شاء الله نهرسو البيض. انا هنا استعملت اللوز بلدي، اللي بغات تستعمل الرومي كيجي هو زوين في المنظر ديالو. غنستعمل 6 البيضات والسبعة، غنستعمل فيها غير النصف، غنخلي النصف الاخر باش ندهن الفقاس ديالي. انا استعملت هنايا عجينه كبيره، اللي بغات نقص في المقادير ماشي مشكل. نضيف الزيت 3 الكيسان عنبه، 3 الكيسان سنيده، الجنجلان تيكون محمر شي شويه، مزهر ما تكثروش الجنجلان لانه هو اللي تيعطينا ديك الوجه، تيجي حرش ديال الفقاس، صافيه ديال الفاني، كلشي في مره واحده الا الخميره اللي نتليها حتى تندير شويه ديال الدقيق باش ما تيمشيش المفعول ديالها. غنعبر معكم شحال دات ليا ديال الدقيق. دات ليا 5 ديال الزلايف ممسوحين، وكل زلافه تسدي 3 الكيسان، اذا تقريبا 5 في 3 15، دات كيلو ونص ديال الدقيق. وبطبيعه الحال الدقيق ماشي معيار او لا، تتخلي واحد النسبه انه البيض يقدر يكون متوسط ويقدر يكون كبير بزاف. الا استعملتي بيض كبير بحالي غتدي لك 15 كاس، يعني كاس كيلو ونص ديال الدقيق. وإلا استعملتي بيضات صغار بطبيعه الحال هذه تدي لك اقل. غنعجن العجينه ان شاء الله مزيان. هي النتيجه اللي تحصلت عليها، ما تيكونش قاصح بزاف وما جاريش. غنقسم هاد العجين دار 4 ديال القطع، انني بغيتو يكون عالي والسمك ديالو
يكون بطبيعة الحال رقيق والعلو يكون طالع. واللي بغاتو يجي نهار قيوق على اللي درت انا غادي تنقص العجين ديرو على 6. ضروري هاد الحركه هادي نخبطها بكل القوه باش داك الهواء تيخرج وما تيبقى دوك الفراغات في الداخل. صافي غنبدا نحربل فيه وغنحطوه في اللاطه. هانتوما تشوفوا الحربوش كي داير بلا الباكيطه ديالنا كي دايره تتكون غليظه. نستمر جميع القطع اللي عندي بطبيعة الحال غنطيبوه في فران مهيل بحال الا تطيبي كيكه لانه سميك وغليظ من الداخل باش ما يبقى لناش معجن. غنقادهم باش يجيو نفس المستوى نفس الحجم. غنحاول نملس السطح ديالو كيف تندير، ما تحاوليش تقرصي ولا تضغطي بالجهد، لا غير باش نتفاداو دوك التشققات الكبار اللي تيوقعوا لينا. ما غندهنوش بالبيض، غندخلو يطيب على عافيه مهيله حتى تنبغي ننزلو من الاسفل عاد تندهنو. طابنا نصف طيبه وبغيت ننزلو باش يتحمر عاد تنجيب البيض وتندهنو. وغندخلو الفران يتحمر شي شويه حتى تيولي ذهبي اللون ديالو. جبت واحد البلاستيكه الغطاء ديال الطبله وجبت زيف نقي حطيته عليهم وغنغمو باش تيرجع عليه داك الصهد. غنخليه واحد نصف ساعه د المكانه ومن بعد بقى نقطعو، واللي بغات تخليه حتى ليله كامله ماشي مشكل. ما خليته غير نصف ساعه انني كنت مزروبه وداركني الوقت، خصني نسالي. استعملت هاد السكين مسنن من هادو نفس الشكل مسننين بجوج، واللي يمكن لك تستعملي سكين يكون جديد ما يكونش مستعمل ابدا. ضروري خلب ليه غير الفقاص. تبقى نقطع وانتي السمك اللي بغيتي. انا درت هنايا ما كاملاش نصف سنتيم، ممكن لك ترققي اكثر من هكا. هانتوما تشوفوا ما تيتهرس ليا ما والو. وعادي الا خليتيه زاد برد مزيان غيطوع في الخدمه
وما تخافيش، راه ما تيوقعش كسور. نقطع حتى بالموس العادي تشوفوا. نتوما تتشوفوا على عينيكم. الصراحه عجينه ناجحه وفقاس ناجح. نفس النتيجه لا السكين العادي ولا السكين المسنن. السمك تيكون على حسب اللي بغيتي. في التقطاع هانتوما تتشوفوا النتيجه على عينيكم. اللوز واضح، يمكن لها السيده تمشي ل 400 غرام و 500 غرام ديال اللوز، ما تخافش غتحصل على نتيجه زوينه وهائله. واللي ماشي في الاستطاعه ديالها يمكن لها تستغنى عليه، او اللي يمكن لها دير غير كاوكاو صغيور ما محمر ما والو، تضيفوه في العجين وهو باقي خضر. اذا كنقطع وشوفوا النتيجه على عينيكم. حيدوا الخلعه ديال الفقاس، تيفقس وكيتهرس، ونوضوا قادوه. العيد قرب، فرحوا وليداتكم، فرحوا العائله ديالكم. نتمنى الوصفه تعجبكم ان شاء الله. بعد ما ساليت التقطاع كامل غندخلوه على عافيه متوسطه. النار تتكون فوق منه حتى تيتحمر لنا كلتا الوجهتين. هادو هما المخلفات اللي خلاهم الفقاس. 8 ديال الريوس ديال الفقاس ها هما، وداك شويه ديال التفرتيت. يعني الوصفه ناجحه 100%، ماشي حتى 100%. الفقاس ديالنا ما شاء الله كميه هائله، تيعطينا 2 كيلو ونصف تيخرج لنا بدون قصور. حجم كبير عالي كيف المخبزات ومقرمش. كنتمنى الوصفه تعجبكم، كنتمنى تطبقوها ان شاء الله. مع السلامه.